السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں ایک بہت ہی اہم ٹاپک پر بات کروں گا۔ اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ جادو کرنے والا اگر مر جائے تو وہ جادو کا اثر کیسے ہوتا ہے؟ کیا جادو بندے کو مار دیتا ہے یا جادو بہت زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے، لا علاج ہو جاتا ہے، اس کا علاج کیا جا سکتا ہے، اس کا توڑ کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا ہے؟ دوستو اس ویڈیو کو آپ اچھی طرح سن لیں گے، تسلی کے ساتھ سمجھ لیں گے تو آپ کو ساری باتیں سمجھ آ جائے گی۔ آپ نے اس کو توجہ کے ساتھ یکسوئی کے ساتھ سننا ہے، اور اس کے بعد میں نے جو دم آپ کے لیے ریکارڈ کر کے دینا ہے وہ آپ نے صبح شام سننا شروع کر دینا ہے۔ اگر آپ کے اوپر کوئی جادو کر رہا ہے تو نہیں کر سکے گا، اگر آپ کے اوپر جادو ہو چکا ہے تو ختم ہو جائے گا، اگر آپ کے اوپر جادو کرنے والا مر گیا ہے، فوت ہو گیا ہے، جادوگر فوت ہو گیا ہے، تو پھر بھی وہ علاج نہیں ہوگا، وہ آپ کا علاج ہو جائے گا، آپ کے اوپر سے جادو ختم ہو جائے گا۔ دوستو جب جادو کیا جاتا ہے یا جادو کوئی کرواتا ہے تو اس وقت وہ جادوگر کے پاس جاتا ہے، اس کے ساتھ وہ پیسے کا مکمکہ کرتا ہے، اس کے ساتھ وہ ساری باتیں جب طے کر لیتا ہے تو جادوگر اپنا کام شروع کر دیتا ہے۔ جادوگر مختلف طریقوں سے جادو کرتا ہے، کوئی بالوں کے اوپر کرتا ہے، کوئی ناخنوں کے اوپر کرتا ہے، کوئی کپڑے کے اوپر کرتا ہے، کوئی پتلا بنا کے کرتا ہے، مختلف طریقے ہوتے ہیں، اور کوئی دریا کے اندر پھینکتا ہے، کوئی دفنا دیتا ہے، کوئی قبرستان میں پھینک آتا ہے، یا کوئی کسی گھاٹی میں پہاڑوں کے اندر پھینک دیا جاتا ہے، مختلف طریقے ہوتے ہیں۔ جب جادوگر یہ کام کر رہا ہوتا ہے اس وقت جو شیطانی چیزیں جنات ہوتے ہیں اس کے ساتھ اس کا ایک کانٹیکٹ ہوتا ہے، یعنی اس کے قبیلے کا جو سردار ہوتا ہے وہ اس کے ساتھ کانٹیکٹ کرتا ہے، وہ اور اپنے وہ چیلے جو ہوتے ہیں، اس کے جو کارندے ہوتے ہیں، ان کو وہ بھیج دیتا ہے، ان کے ذریعے وہ جادو متعلقہ بندے تک پہنچتا ہے اور وہ اپنا اثر کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اس طرح یہ سارا معاملہ طے پا جاتا ہے۔ اگر وہ جادو کرنے والا مر جائے تو اس وقت اکثر یہ ہوتا ہے کہ وہ جادو اس کے ساتھ ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ وہ جنات جو ہوتے ہیں اس بندے کے ساتھ جس کے اوپر جادو کیا گیا ہے اس کے ساتھ اتنے مانوس ہو جاتے ہیں کہ وہ اس کے ساتھ ہی رہنا شروع کر دیتے ہیں، اور بعض دفعہ وہ جنات جو ہوتے ہیں وہ اسی وقت واپس اپنے آقا کے پاس، اپنے رئیس کے پاس چلے جاتے ہیں، اور وہ کسی اور جادوگر کے ساتھ ان کا کنٹیکٹ کروا کے وہاں پر بھیج دیتا ہے۔ یہ ایسا سلسلہ چلتا ہے۔ دوستو یہ ایسا کوئی لا علاج والی بات نہیں ہے۔ جب کوئی جادوگر فوت ہوتا ہے یا جادو کیا جاتا ہے تو اس وقت ہی وہ جادو ختم ہو جاتا ہے، یا بعض دفعہ وہ جنات اگر اس کے ساتھ مانوس ہو جاتے ہیں، اس کے ساتھ رہنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ جو میرا عمل ہوگا وہ سارے کا سارا سلسلہ ختم کر دے گا۔ بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جادوگر جو ہوتا ہے وہ ایک ہی دفعہ جادو کرتا ہے، جادو کر کے کہیں پر دفنا دیتا ہے، کہیں پر پھینک دیتا ہے، یا کہیں پر بہا دیتا ہے، اور وہ جادو کر کے فوت ہونے کے ساتھ اکثر لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ اس کا کیا بنتا ہے؟ دوستو اس کا بھی اثر ختم ہو جاتا ہے، لیکن کچھ ایسے جادو ہوتے ہیں جیسے کوئی پتلا بنا کے اس کے اندر وہ کیلیں لگائی جاتی ہیں، سوئیاں لگائی جاتی ہیں، اس کا اثر ختم نہیں ہوتا، وہ بہت خطرناک ہو جاتا ہے۔ جس وقت تک وہ جادو ڈھونڈا نہ جائے، نکالا نہ جائے، اس کا اثر ختم نہ کیا جائے، زائل نہ کیا جائے، اس وقت تک یہ جادو ختم نہیں ہوتا۔ یہ ہوتے ہیں سارے کے سارے معاملات جادو کے متعلق۔ جو سوالات تھے وہ میں نے آپ کو جواب دے دیے ہیں۔ اب یہ ہے کہ یہ جو میں نے آپ کو دم ریکارڈ کر کے دینا ہے، یہ اگر آپ کے اوپر جادو کو کر رہا ہے تو وہ جادو کر نہیں سکے گا۔ اگر آپ کے اوپر کسی نے جادو کر دیا ہے تو اس کا خاتمہ ہو جائے گا، توڑ ہو جائے گا، آپ جادو سے مکمل طور پر باہر آ جائیں گے۔ اگر کوئی جادو کر فوت ہو گیا ہے آپ کے اوپر جادو کر کے، کوئی بھی کسی نے بھی کیا ہے آپ کے اوپر، وہ فوت ہو گیا ہے، تو اس کا اثر ختم کرنے کے لیے یہ دم جو ہے وہ بہت طاقتور ہے، سٹرونگ ہے۔ اگر کوئی ایسا جادو کیا گیا ہے جس کا اثر زائل کرنا، اس کو ڈھونڈ کر اس کو اثر ختم کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے، تو وہ اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کہاں پر موجود ہے، کیسے کیا گیا ہے، آپ وہاں تک پہنچ سکتے ہیں۔ اس کو تواتر کے ساتھ کریں، صبح شام سنیں، اور پوری یکسوئی کے ساتھ، پورے فوکس کے ساتھ سنیں، انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض وهو ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. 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 بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد